فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة. الله يفتح عليك يا شيخ محمد. الله يفتح عليك يا شيخ محمد. الله يفتح عليك. الله يسترك تاني. تاني الله يفتح عليك. الله يبارك لك يا حاج محمد. شرف لنا دكتور. الله يبارك لك. معانا الدكتور عايزك فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة. اللهم صل على النبي.